Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, kids. Hope you are doing well. Today we will memorize Surah Al-Kahf, verse number 5. Let's get started. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما لهم به من علم ولا لآبائهم. ما لهم به من علم ولا لآبائهم. كبرت كلمة تخرج من أفواههم. كبرت كلمة تخرج من أفواههم. إن يقولون إلا كذبا. إن يقولون إلا كذبا. ما لهم به من علم ولا لآبائهم. ما لهم به من علم ولا لآبائهم. كبرت كلمة تخرج من أفواههم. كبرت كلمة تخرج من أفواههم. إن يقولون إلا كذبا. إن يقولون إلا كذبا. ما لهم به من علم ولا لآبائهم. ما لهم به من علم ولا لآبائهم. كبرت كلمة تخرج من أفواههم. كبرت كلمة